ازاي ننضف معانا الغسالة واحنا بنروق للعيد. عندي كام نقطة لازم نعملهم. في البداية هنفك الدرج هنا انا عندي فيه تكيسات جامدة جدا وكل ده هيطلع معانا عادي. هنضغط عليه ضغطة ونشده، وبعد كده هننزل نفك الدرج الموجود تحت. ده ساعات بيكون فيه رواسب دبابيس من الهدوم اي حاجة، وده بيوقف العصر في الغسالة. هننضفه، ومن الافضل تكوني حاطة حاجة عشان هينزل مية كتير. هننضف كل الحاجات الموجودة فيه وهنمسحه. هنركبها كويس بعد ما مسحناها. هنربطها كويس. بعد كده انا همسح جسم الغسالة كده من بره بأي سبونج عندك تكون خشنة شوية. بعد كده هننضف الجلدة بتاعة الغسالة. هنا انا عندي جلدة الغسالة بتحتاج ان هي تتنضف على طول، علشان ساعات بتطلع مادة سودا كده من الباب، وبالذات لو انتي بتحطي فيها غسيل كتير يعني. هنحط فيها بيكنج باودر وعليه شوية خل. وبعد كده بفوطة المطبخ وهنمسحها. بعد كده هنشوف الجزء بتاع الدرج، هنمسحه الاول من جوه كده. واحنا نضفنا الدرج، انا نضفته اللي هو الباور بتاع الحمام. ده بيجيب من الاخر لو في اي تكيسات من المسحوق او كده، بس لازم يبات فيه. هنا نضفنا الدرج والجزء اللي تحت والجلدة بتاعة الغسالة. محتاجة الغسالة ان احنا نعمل لها دورة خل. هنجيب ازازة خل ونفضيها فيها كلها من جوه، ونشغل الغسالة عادي جدا. وبكده تبقى الغسالة نطفت معانا كويس قوي.